شباب، بسم الله الرحمن الرحيم. انا النهارده ان شاء الله هوريكم كيفيه صنع طائره ورقيه. بسم الله، والوقت هنبدا. الطائره الورقيه محتاجه ورقه واحده. نجيبها يا شباب، نعملها كده، نتنيها كده. بصوا كده نجيبها بقى تاني من هنا، نتنيها كده. نجيبها من هنا بقى الحته ديت، نجيبها هنا كده مظبوطه كده. الجنب التاني نفس الحكايه، نجيبها كده كده. بعدها نجيبها كده. بعدها يا شباب نجيب دي كده. بعدها نجيب دي كده. الجنب التاني برضو كده نفس الحكاية كده. نجيبها كده كده ونجيبها كده، نفس الحكاية يا شباب. اخر حتة بقى زيهم بس كده، نجيبها كده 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 كده. الجنب التاني برضو كده يا شباب. كده نفتح الطيارة الجناحات بتاعتها، تبقى الطيارة شباب عاملة كده. كده الطيارة ان شاء الله شباب كده خلصت، ويا ريت يكون الفيديو عجبكم.